السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالتلاميذ ديالي، مرحبا بكم على قناتي إبسيلون فيزيك. معكم الأستاذة زينب، واليوم إن شاء الله غنشرحوا درس التفاعل الكيميائي، مفهومه وقانونه. Les transformations chimiques de la deuxième année du collège. Donc, j'espère que vous serez nombreux à regarder la vidéo, à suivre l'explication et à interagir avec. إذا نبدأ على بركة الله. دونك درس التفاعلات الكيميائية. قبل ما نبداو الدرس كنفضل نقوم بواحد التذكير بخصوص الذرات والجزيئات. إذا سبق لكم تعرفتوا على الذرات، وهنا غنعطي بعض الأمثلة للذرات. مثلا ذرات الهيدروجين، أو الأكسجين باللغة الفرنسية فهي نفسها أكسجين، كربون، الكربون، لو سوفر، الكبريت. اذا الا كتلاحظوا ان التسميه دائما كتكون على حسب الحرف الاول، او لا غالبا على حسب الحرف الاول من اسم الذره. علاش كنقول غالبا؟ لان كاين بعض الاحيان ما كيكونش نفس الاسم. فمثلا الصوديوم كيبدا بك ان اس مي لو سامبول هو ان ا. او مثلا لو كلور الرمز ديالو هو سي. في بعض الحالات كنضطروا اننا نضيفوا حرف ثاني ويكون en minuscule باش نفرقوا ما بين مثلا carbone qui a déjà pris la lettre C et le chlore qui commence par un C, et on doit faire la différence entre deux atomes. Donc on ajoute une deuxième lettre en minuscule. واضح؟ دونك هادو عباره عن ذرات. في بعض الاحيان كنلقاو ان هاد الذرات كيكونوا روابط بيناتهم كيكونوا لنا جزيئه. اذا فاش كيكون عندي مثلا هاد النوع SO2 فهذه عبارة عن جزيئة. لماذا تسمى جزيئة؟ une molécule. C'est une molécule car elle est formée par deux types d'atomes. Pourquoi je dis deux types d'atomes? Le premier type, c'est le soufre. Le deuxième type, c'est l'oxygène. Mais le nombre, ils sont trois. Un atome de soufre et deux atomes d'oxygène. Comment je le sais? Puisque à côté du soufre, rien n'est noté, rien n'est écrit, ça veut dire qu'il s'agit d'un seul atome. Et à côté de l'oxygène, on a l'indice 2, donc il y a deux atomes d'oxygène. Alors ça fait un soufre et deux oxygènes. مفهوم؟ يعني أن جزيئات ثنائي أكسيد الكبريت كتكون من ذرات الكبريت وذرتين من الأكسجين. فإذا ما كان مكتوب حتى رقم هنا فهذا كيعني أن العدد هو واحد، وإلا كان مكتوب شي عدد فهذا كيعبر لي على عدد الذرات المجاورة لهذاك العدد. واضح؟ دونك هذه عبارة عن جزيئة. ملي كيلقى كتابة بهذا الشكل هذا فهي عبارة عن ذرة. واضح الفرق ما بين الذرة والجزيئة؟ والذرات هما اللي كيكونوا لي جزيئات. هنا خصني نشير لواحد المسألة. يقدروا يكونوا جزيئات من ذرات مختلفة، يقدروا يكونوا جزيئات من نفس الذرة، بحال مثلا ثنائي الأكسجين. ثنائي الأكسجين، le dioxygène est formé par deux atomes du même type. Alors je le note ici, O2. أو لا ثنائي الأزوت N2. Donc ce sont des molécules de même type. C'est clair? Et ce sont les molécules qui constituent l'air qui nous entoure, l'air que nous respirons. يعني الهواء اللي محيط بنا كيتكون من تقريبا 20% من ثنائي الأكسجين وتقريبا 78% من ثنائي الأزوت. واضح؟ دونك كنتمنى ما يبقاش عندكم خلط ما بين الذرة والجزيئة. فإذا ما كان حتى سؤال فيما يخص الذرة والجزيئة نمر للجزء الموالي اللي هو كيتعلق بدرس التفاعلات الكيميائية. فهنا تقدروا تسألوا علاش ذكرتينا سدا بالذرات والجزيئات؟ لأن التفاعل الكيميائي هو تفاعل يحدث بين ذرات أو بين جزيئات أو بين ذرة وجزيئة إلى آخره. يعني خصني ضروري نكون ضابط الذرات والجزيئات قبل ما نتكلم عن التفاعل الكيميائي. وهنا غادي نمر للتفاعل الكيميائي اللي كيوقع ما بين عنصرين اللي كيكونوا عندي في البداية. كيكون عندي قبل ما يبدا التفاعل كيكون عندي واحد العنصرين كان مزج بيناتهم وكيوقع تفاعل.
يا اما كان مزجويناتهم كي خصني ضروري ندير مثلا واحد الحفاز بحال مثلا شراره ديال النار، او لا هي كان مزجويناتهم كيوقع تفاعل. نعطيكم مثال. الا خليت واحد قطعه من الحديد مثلا موضوعه في الماء، فهنا كيوقع تفاعل ما بين قطعه الحديد وثنائي الاكسجين الموجود في الهواء. غتقولي ايوا داك الماء اللي ذكرتي الناس هذا شنو هو الدور ديالو؟ هذاك الماء هو عباره عن حفاز او حافز كيحفز لي التفاعل. يعني ان التفاعل ما بين الحديد وثنائي الاكسجين فهو تفاعل كيوقع فاش كيكون عندي هواء رطب، يعني هواء بوجود واحد النسبه معينه من الماء. مثلا سبق لكم شفتوا الاحتراقات. فالاحتراقات مثلا ماده عضويه كتحتوي على الكربون ومعها ثنائي الاكسجين، فباش يوقع تفاعل ضروري من واحد اللهب. هذاك اللهب هو اللي كيبدا لي التفاعل، ولكن ما كنلقاش هذاك اللهب خلال التفاعل الكيميائي. كنلقى فقط الماده العضويه او الكربون او البوتان، فهو عباره عن مواد عضويه زائد ثنائي الاكسجين. اذا نقدر نكتب مثلا بيوتان زائد ثاني الاكسجين، نقدر نكتب كربون زائد ثاني الاكسجين، نقدر نكتب عناصر اخرى على حسب التفاعل اللي عندي. دائما كنكتبوا مع اليسار. علاش كنكتبوا مع اليسار؟ لانه اتفقنا على ان العناصر اللي كتكتب على اليسار هما المتفاعلات، هما اللي كيتفاعلوا بيناتهم. ce sont les réactifs qui vont réagir ensemble pour donner d'autres éléments. هادوك les autres éléments qui vont se former اللي غيتكونوا ما كانوش عندي في البدايه، غادي تكونوا نتيجه التفاعل الكيميائي، غادي نسميوهم نواتج اللي ينتجوا من بعد التفاعل الكيميائي. اذا في البدايه تيكونوا عندي متفاعلات عنصرين، ذره مثلا هذه ذره ام جي مغنيسيوم وجزيئات ثنائي اكسيد الكربون. دائما في القراءه كنت نقراو من اليمين اليسار كسوا ان غاب وان فرونسي. ديما في القراءه ديال الجزيئه كنقراو ثنائي اكسيد الكربون، ثنائي اكسيد الكبريت. اذا ثنائي اكسيد الكربون هي عباره عن جزيئه، المغنيسيوم ذره. باش كنعرفها ذره؟ لان عندي حرف الاول ان ماجيسكول والحرف الثاني ان مينيسكول. هنا باش كنعرفها جزيئه لان عندي حرفين مكتوبين بجوجهم ان ماجيسكول. دونك الحرف الاول هو سي. ردوا البال الله يكون في الكتابه ديالكم، راه بعض المرات كتغلطوا في الامتحانات كنلقى التلميذ كاتب لي سي ان ماجيسكول حدا او مينيسكول. هذا راه خطا، هذا راه كيعطيني ذره اخرى. واضح؟ دونك سي او لي دو دوافت اتر ان ماجيسكول. دونك قلنا جزيئه زائد ذره، تقدر تكون ذره مع ذره على حسب التفاعل اللي غتلقى. اذا هادو اللي غيتفاعلوا كيف كنقولها باللغه العربيه تيتفاعلوا ils réagissent donc on les appelle réactifs متفاعلات. باش كنعبر على التفاعل الكيميائي كنعبر عليه بهاد المعادله. اذا هاد المعادله كيكون فيها في الوسط واحد السهم هو اللي كيبين لي الانتقال من الحاله اللي كانوا فيها المتفاعلات الى الحاله اللي تكون عندي فيها النواتج لي برودوي. سي كلير؟ اذا هنا لاحظوا كان عندي لو مغنيسيوم كذره، هنا كنلقى المغنيسيوم ولكن ما بقاش في حاله ذره ولا في حاله جزيئه لانه ولا معاه الاكسجين. هنا كان الاكسجين مع الكربون، هنا كنلقى الاكسجين متوفر ولكن مع المغنيسيوم، يعني ولا كان في جزيئه ولا في جزيئه اخرى. هنا كان عندي الكربون في جزيئه ثنائي اكسيد الكربون، هنا كنلقى الكربون بوحده كذره. اذا شنو كنلاحظ ان خلال التفاعل الكيميائي هاد الاجسام اللي كانت ما كتبقاش كيف ما كانت. اذا تنقول انها لا تنحفظ. الذرات او الاجسام البسيطه لا تنحفظ، il ne se conserve pas. كانت ذره ولا جزيئه، كان جزيئه الكربون كان في جزيئه ولا في ذره. اذا لي corps simples ne se conservent pas sauf que on n'a pas un autre élément qui n'a pas été à l'état initial. ما كانش عندي مغنيسيوم كربون اكسجين غنلقى هنا مثلا حديد ازوت كلور او شي حاجه اللي ما كانش عندي في المتفاعلات. مستحيل، لا يمكن. اذا نفس العناصر اللي كانوا هما اللي كنلقى ولكن في حالات مختلفه. واضح؟ هذه كأول قانون. إذا هو اللي كتبت هنايا انحفاظ الذرات نوعا وعددا.
واخا الناس هنا بالي هاد نوعا، ولكن هذا عددا ما متفقش. علاش ما متفقش؟ انها لا تنخفض ما بينش ليا الانخفاض كعدد. غنجي نشوفوا مثلا هاد الاكسجين، شحال عندنا من ذرات ديال الاكسجين؟ ذرتين. هنا شحال كنلاحظ؟ كنلاحظ ان عندي ذره وحده الاكسجين. اذا شنو خصني ندير؟ خصني نقوم بواحد المعادله. ما معنى معادله؟ يعني كيخص داكشي اللي كان عندي في المتفاعلات يعادل ما يوجد في النواتج، يعني متساويين. اذا الناس اللي داروا الدرس قولوا لي شنو يمكن ندير، يلا كتبوا لي في كومونتير شنو يمكن ندير باش نوازن اولا نعادل عدد ذرات الاكسجين. Donc je disais que le nombre d'atomes qui sont dans les réactifs doit être égal au nombre d'atomes qu'on a dans les produits. Et pour cela, il faut équilibrer l'équation ou l'équation de la réaction chimique. Alors, pour équilibrer, il faut multiplier par des coefficients stoichiométriques, par des coefficients, par un nombre avant l'élément qu'on a. يعني لمعادلة أو باش تكون عندنا معادلة كيميائية متساوية متساوي فيها عدد الذرات، ضروري أني نضرب في واحد المعامل اللي كيتكتب قبل من العنصر الكيميائي، وهذا المعامل خصو ضروري يكون عدد صحيح طبيعي، يعني 2 3 4 5 إلى آخره. وفي حالة ما حصلتوا على عدد عدد كسري، يمكن لكم غادي نشوفوا طرق اللي يمكننا نضربوا مثلا في هذاك العدد اللي عندي في المقام، نضرب فيه المعادله كلها باش نتخلص من هذاك العدد الكسري. واضح؟ اذا ما نطولش في الهضره، نشرح بسرعه. اذا شنو عندي هنا؟ قلنا عندنا ان سول اتوم دو مغنيسيوم dans les réactifs, un seul atome de magnésium dans les produits. Alors il n'y a pas de souci au niveau du magnésium. Par contre, au niveau de l'oxygène, on a 2 atomes d'oxygène dans les réactifs et un seul atome d'oxygène dans les produits. Pour cela, il suffit de multiplier par 2. يعني أني كنضرب هنا في العدد 2. علاش عدد 2؟ حيت هنا عندي 2 بكل بساطة. دونك كنشوف العدد اللي عندي هنا كنقول شحال خصني نضرب هذا العنصر هذا باش يوليو عندي تساوي بالنسبة لعدد ذرات الأكسجين. دونك هنا 2، هنا 2 ضربت في 2. ولكن اش وقع تغيير في عدد ذرات المغنيسيوم، وبالتالي سأضطر لأني نضرب في العدد 2 هنايا. دونك شحال ولا عندي؟ ذرتين من المغنيسيوم في المتفاعلات، ذرتين من المغنيسيوم في النواتج، ذرتين من الأكسجين في المتفاعلات، وهنا ذرتين من الأكسجين في النواتج. اش بقى عندي؟ بقى الكربون. هنا عندي 1 وهنا عندي 1. إذا عندي معادلة، يعني عندي تساوي من حيث عدد الذرات ونوع الذرات. Donc on a conservation des atomes en genre et en nombre. Pour la première condition, pour la conservation de la masse, ça vous pouvez le constater si vous faites l'expérience en classe. يعني درتو تجربة في القسم غيبان لكم ان هناك انخفاض للكتله. واضح؟ دونك غتقوموا مثلا بقياس كتله المتفاعلات قبل ما يبدا التفاعل، وفي نهايه التفاعل غتعاودوا تقيسوا الكتله ديالهم، غتلقاو انها نفس الكتله، وبالتالي نقول ان كتله ان خلال التفاعل الكيميائي الكتله تنخفض. واضح؟ وهذه تسمى حصيله التفاعل الكيميائي او معادله حصيله التفاعل الكيميائي. إذا بهذا كينتهي درس اليوم. غننتظر واحد بعض الدقائق إذا كان عندكم شي سؤال أو استفسار أو شي حاجة ما واضحاش أو شي معادلة أخرى بغيتو نشرحها، وإلا ما كان حتى تساؤل غادي ننهي اللايف. شكرا على التفاعل ديالكم، وما تنساوش تخليو لي في التعاليق شنو هما الدروس الأخرى اللي بغيتو نخدم معكم، او اللي عندكم تمارين او امتحانات او اي نوع من هذا القبيل بغيتو نخدموه بحال هذا الشكل. ما تردوش انكم تصيفطوه ليا في الخاص. بالنسبه للناس اللي ما كنجاوبهمش في الخاص في وقت فاش كيصيفطوا ليا السؤال ديالهم او الميساج ديالهم، الله يرضي عليكم غير انتظروا، راه من بعد واحد الوقت فاش كنلقى الوقت راه كنجاوب كلشي. هي كنلقى الوقيته المناسبه راه كنجاوب الجميع، ما كنخلي حتى واحد بلا ما نجاوبو، لا في التعاليق ولا في الميساجات. دونك غير شويه ديال الصبر ان شاء الله راه كلشي كنجاوبو.